السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تفسيرنا اليوم سيكون عن رؤية الدعاء في المنام. يرمز الدعاء في المنام إلى دلالات مختلفة تحمل رموزا انعكاسية لحالة الحالم ووضعه النفسي، والدعاء يعني الصلاة والتمني والاستعانة بالله تعالى للخروج من مأزق أو فك كرب. سنتحدث في هذا الفيديو عن رؤية الدعاء في المنام وتفسيراته المختلفة، فالدعاء في البيت يختلف عن الدعاء في المسجد، كما أن الدعاء في منام العزباء يختلف عنه في منام المتزوجة أو الحامل. لذلك سنتحدث بالتفصيل عن جميع الدلالات والتفسيرات المتعلقة بالدعاء وفقا لحالته الاجتماعية والنفسية وحسب ظروف وسياق الرؤية واعتمادا على أهم المصادر العلمية. تابع معنا. تفسير حلم الدعاء للعزباء. يرمز الدعاء في منام العزباء إلى الحظ السعيد وحدوث الكثير من الأمور المهمة في حياتها على جميع الأصعدة، بالإضافة إلى المناسبات السعيدة، فضلا عن تيسير الأمور وزوال الهموم. والحلم يبشر الحالم العزباء بقرب الزواج والله أعلم. تفسير حلم الدعاء بالزواج للعزباء. يرمز الدعاء بالزواج في منام العزباء إلى الخير والفرج بعد الضيق والبشرى السارة، فضلا عن الزواج والارتباط الناجح من شخص صالح صاحب أخلاق حميدة. والحلم يشير إلى التيسيرات والتسهيلات في كل المجالات والله أعلم. تفسير حلم الدعاء بالزواج من شخص معين للعزباء. يرمز الدعاء بالزواج من شخص معين في منام العزباء إلى الزواج منه في الحقيقة والعلم عند الله تعالى، وفي الحلم دلالة على تحقيق أهدافها وأمنياتها وقدوم الخير والفرج وتيسير الأحوال، خاصة إذا نطقت باسمه في المنام والله أعلم. تفسير حلم الدعاء تحت المطر للعزباء. يرمز الدعاء تحت المطر في منام العزباء إلى الحظ السعيد وقدوم الخير والبركة وحدوث الكثير من الأحداث السعيدة في حياتها. والحلم يبشر الحالم بانتهاء الألم وشفاء الجروح وربما الزواج القريب والله أعلم. تفسير حلم الدعاء للمتزوجة. يرمز الدعاء في منام المتزوجة إلى مكانتها المميزة عند زوجها وحبه الشديد لها وقدوم الخير والبركة لحياتها وتحقيق الكثير من الأمنيات والطموحات التي تسعى إليها. والحلم يبشر بالاستقرار النفسي والصحي والمادي والله أعلم. تفسير حلم الدعاء تحت المطر للمتزوجة. يرمز الدعاء تحت المطر في منام المتزوجة إلى الخير والسعادة والفرج، فضلا عن تيسير الأمور وتحقيق الأهداف والأمنيات والتبشير بالحمل إذا كانت تنتظره، كما يرمز المنام إلى الخير لزوجها وقدوم الرزق ونجاحه في عمله أو مشروعه بمشاريع مثمرة وواعدة ستدري عليه الكثير من المال والربح والله أعلم. تفسير حلم دعاء الزوجة لزوجها. يرمز دعاء الزوجة لزوجها في المنام إلى حب الزوجة الشديد وإخلاصها لزوجها وميلها لإسعاده وتحقيق أمنياته ومساندته في جميع ظروفه وتفاصيل حياته، فضلا عن تمتع الزوج بطيب الأخلاق. والحلم يشير إلى منصب جديد ورزق وفير والله أعلم. تفسير حلم دعاء الزوجة على زوجها. يرمز دعاء الزوجة على زوجها في المنام إلى حدوث خلافات ومشاكل بينهم وميلها للغضب والاستياء من بعض التصرفات التي يبديها الزوج وشعورها بعدم الاستقرار والراحة، بالإضافة لشعورها بالقهر والظلم والله أعلم. تفسير حلم الدعاء للحامل. يرمز الدعاء للمرأة الحامل في المنام إلى السعادة والخير والسرور وتحقيق الكثير من الأمنيات، فضلا عن خلاصها من الهموم والعراقيل التي تعترض طريقها والشفاء من كل مرض أو علة، بالإضافة إلى الطاقة الإيجابية والعلاقة الزوجية الناجحة والله أعلم. تفسير حلم الدعاء تحت المطر للحامل. يرمز الدعاء تحت المطر في منام المرأة الحامل إلى الخير والرزق وصلاح الأمور، فضلا عن الولادة السهلة والميسرة الخالية من العواقب والمخاطر. تفسير حلم الدعاء بالولد للحامل. يرمز الدعاء بالولد للحامل في المنام إلى كثرة المخاوف بشأن الولادة، فضلا عن رغبة الحالمة بإرضاء الوسط المحيط بها
ويشير الحلم إلى رغبتها بإنجاب مولود ذكر، والحلم يشير إلى إنجابها مولودا ذكر والله أعلم. تفسير حلم الدعاء للمرأة المطلقة: يرمز الدعاء في منام المطلقة إلى الخير والفرج وسماع أخبار سارة ومهمة في حياة الحالمة، فضلا عن صلاح الأحوال والتخلص من المشاكل القديمة والشروع بحياة جديدة، بالإضافة إلى التخلص من نظرة المجتمع السيئة والانطلاق من جديد والله أعلم. تفسير حلم الدعاء بالرحمة للميت: يدل الدعاء بالرحمة للميت في المنام إلى تعلق الحالم بالميت وحبه الشديد له، والدعاء له بالمغفرة والتمني بأن يكون له منزلة مباركة في الدار الآخرة، والحلم يشير إلى الفرج القريب للحالم ولأهل الميت والله أعلم. تفسير حلم الدعاء للميت بالشفاء: يرمز الدعاء للميت بالشفاء في المنام إلى طلب الحالم للمغفرة والرحمة للميت من الله تعالى، فضلا عن ميل الحالم لطلب العفو من الله تعالى عن أخطاء قام بها، والحلم يشير إلى شفاء شخص مريض يخص الحالم أو الميت والله أعلم. يرمز الدعاء للميت عند القبر في المنام إلى حاجة الميت للدعاء والرحمة والصدقة، فضلا عن الشفاعة له ومنزلته الجيدة والعلم عند الله تعالى، والحلم يشير إلى شوق الحالم للميت إذا كان من أقاربه، وأيضا يدل الحلم على الفرج القريب للحالم ولأهل الميت. يرمز دعاء الميت للحي بالخير في المنام إلى تحقيق الأمنيات وبلوغ الأهداف والحصول على مكاسب مادية جيدة، فضلا عن زوال الهموم والمتاعب والشفاء للمريض والفرج للمهموم والله أعلم. يرمز دعاء الميت على الحي في المنام إلى الحظ السيء وكثرة المصائب في حياة الحالم وحدوث الكثير من الأمور المزعجة، فضلا عن الأذى والضرر والتعرض للقهر والظلم والله أعلم. تفسير حلم الدعاء مع الميت: يرمز الدعاء مع الميت في المنام إلى العلاقة القوية التي كانت تربطهم، أو دلالة على الرضا الذي يتمتع به الحالم والشعور بالاطمئنان والراحة النفسية، والدعاء للميت بالرحمة والغفران، ويشير الحلم إلى الفرج القريب للحالم ولأهل الميت والله أعلم. تفسير حلم الدعاء مع البكاء: يرمز الدعاء مع البكاء في المنام إلى كثرة الهموم والمشاكل في حياة الحالم وحدوث الكثير من الإزعاجات، ولكنها ستكون فترة مؤقتة، فالحلم يبشر الحالم بالفرج القريب وزوال الهموم. تفسير حلم الدعاء مع رفع اليدين: يرمز الدعاء مع رفع اليدين في المنام إلى النجاة من مكروه أو التخلص من مشكلة عالقة، فضلا عن زوال المتاعب والهموم والشروع بحياة جديدة مستقرة، والحلم يبشر الحالم بانفراجات عديدة في المرحلة القادمة والله أعلم. تفسير حلم دعاء الأم لابنتها أو لابنها: يدل دعاء الأم لأولادها في المنام على رضا الأم عنهم، أو دلالة على أن البنت أو الابن بار بوالديه. أيضا يرمز المنام إلى حرص الأم الشديد على مستقبل أولادها وسعيها لتأمين جميع متطلباتهم واحتياجاتهم وميلها لإسعادهم بكل ما بوسعها، والحلم يشير إلى انفراجات نفسية ومادية والله أعلم. تفسير حلم دعاء الأم على ابنتها أو ابنها: يدل دعاء الأم على أولادها في المنام على عقوق أولادها لها، والحلم يشير إلى كثرة الضغوطات والمتاعب التي تعاني منها الأم والله أعلم. تفسير حلم الدعاء على شخص بالشر: يرمز الدعاء على شخص بالشر في المنام إلى حقد الحالم وخبثه وسعيه للظلم والانتقام من ذلك الشخص، أو دلالة على وجود أشخاص منافقين في حياة الحالم يحاولون الإساءة إليه في الخفاء. تفسير حلم الدعاء على شخص بالموت: يرمز الدعاء على شخص بالموت في المنام إلى الحظ السيء وحدوث الكثير من المشاكل، فضلا عن الانزعاج من هذا الشخص والكره، والحلم يشير إلى كثرة الخلافات والخيبات وسماع أخبار سيئة والله أعلم. تفسير حلم الدعاء على النفس بالشر: يرمز الدعاء على النفس بالشر في المنام إلى وجود الكثير من المشاكل والمنغصات والضغوطات النفسية والمادية في حياة الحالم، بالإضافة إلى عدم رضا الحالم على واقعه وميله للتمرد والتغير والتحرر والله أعلم. تفسير حلم الدعاء بالفرج: يرمز الدعاء بالفرج في المنام إلى الحظ الجيد
والمرور بظروف مادية جيدة وتحقيق المطالب والغايات، بالإضافة إلى إيمان الحالم القوي بالله عز وجل واتكال عليه في كل الظروف، والله أعلم. تفسير حلم الدعاء بالشفاء. يرمز الدعاء بالشفاء في المنام إلى تحسين الأحوال النفسية والصحية والمادية بعد التعب والجهد والكفاح، فضلا عن التغلب على المشاكل والشفاء للمريض والتعافي من كل ضرر أو علة. وإلى هنا تنتهي حلقاتنا، ونلقاكم في تفسير جديد. لا تنسوا تقييم الفيديو بالإعجاب والاشتراك بالقناة ليصلكم كل جديد لنا. إلى اللقاء.